تعرف منك حجامد بطل ابن بطل. لك عيني بس لازم اتصرف، بدأت اتحمل، راح اختنق. لك بابا تتعلم تتعلم، ايش بيك؟ وهاي اذا سجنك طول، انت مبين عليك فد واحد مكنص. هو انت من حبل المشنقه نزلوك مثل الطفل الرضيع، تاتي تواتي تاتي تواتي. واذا راح تبقى بعد اسبوع بالجملون، انا هاي شواربي مو علي اذا ما سووا لك حفلة ساهره. ورثني جقاره، ورثني جقاره خوي. تأمرني عمي تأمرني، انا ما ورث لك سيجارة. صيح على هذا الزنبور، خلي يفتح باب السجن شوي، احتنقت من الدخان. لك زنبور زنبور. من دا يصيح؟ هذا مو دي يصيح حبيبي. لا تصيح حبيبي حمود، لا تصيح لا تصيح. ماشي ماشي عيني ماشي. لك صاقرة وصقر. بالبداية أحب أقول لكم ولا شيء فيه. هسه شلون؟ هسه فاتن قاعد تنتظرني، بس لا راح اتاخر عليها. على كيفش على كيفش يا معود. تفضلوا. اشكرك حيل اشكرك. لك باسم شنو القضية؟ مش الجماعة خلوها صمتة وطرد الاحترامات والدلال وكتل ماكو، بس يمكن يعني انا دا اغني شبح، اعتقد راح حاصل، والجمهور كتلني كتلني، ما دا اتحمله. استحمد ربك حمودي، استحمد ربك. قول لي انت تشوف ذاك البزوية؟ لك هذا صار له 6 اشهر مسوي الف ويا القمل والجار، وداعتك اذا قملايه توقع من جسمه يطلع القمل كله مظاهرات حتى يرجعوه. استحمد ربك حمودي، انت كله ما صار لك هنا 7 ايام، حتى القمل والجرب ما له حق يتعرف عليك زين. زين هذا القمل الحباب لو متعرف عليه زين كان سوى. كان للعزل عدلوا قبل. كان ما كاتمني الا هذا اسمه مصقع، لكن بتليفون واحد ثبر الدنيا ثبر، وانا لا شايفه ولا اعرفه. مدير لطيف. نعم. قوم يلا ابني، وصلت قبالتك. لا بشرفك ابدعتي، لك اشكرك والله اشكرك، لك هاي اشارة حلوة. هاك هاي جقاره. ما لا اشكرك. شنو ايش عجب يا معود؟ انت اصلا تخرب وتقرب علينا شوي. لك اشكرك. لك عيني لك مسؤولي. طش جقار للصبح حتى قبل طش، لك طش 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 حتى قبل طششه. لا يا مجنس. ام بيضاء. تعالي يا مشتاق لك عمود. هلا عمود، هلا عبد الله على السلامة. الله يسلمك. شنو هاي؟ السجن طايح. يابا هاي طلعتك ايراني هذي بيها، لا مو بيها 10 طليان، ليش ما اشتري ثوبه ولا ابيعها كذا؟ والله والنعم منك. اشكرك يابا. حمودي. قول عمي ابو غالب. بعد ما شفت الموت بعينك هم تفر؟ ايش تدري بي يا عمي؟ ايش تدري بي؟ انا بس الخاطر راح اصير بالصاله برجلي، لو على لوسي، لو مو عدموني، لو يسوون لي وصل ولا. ما تجوز والله ما تجوز، الانضباطيه صار ربعك وقاموا يعرفون دروبك. لا خلصت بعد، قام يشتغلون بأوراق البدل. لك علاوي تعال تعال تعال، اسمع اقول لك، تروح المحل كله وتدق البيبان وش تقول لهم؟ حمود طلع حمود طلع. بدي احب الرقص من اليوم. الله هذا مال عسكري، الله يخليك، اذا هذا متعلم هو هادي يشربون حليب سباع مثل ما يشربون حليب الكيكوس. لك حبيبي، لك الحمد لله على السلامة، لك مشتاق لك، لك هاي شنو صايرة بيضاني؟ هلا هلا ابو حمودي، هلا ابو ضلعي. طبعا ضلعك اذا صنف اثنينكم تلقطون. الحمد لله على السلامة. في عينك ما شاء الله. مبروك عليك يابا، مبروك عليك. الله يسلمك على خير. قرة عينك، قرة عينك، قرة عينك. زين يا جماعه، تسمحوا لي لان عندي موعد كلش مهم. وين تروح استاذ غالب؟ يا عرض ما تروح الا تاكل اول واحد من الطريق. لا لا حمودي، عود اللحم وديه للبيت، لان اني قلت لك عندي موعد كلش مهم. ولك يمه حمودي، صدق هدوك وش كحش عين بشوفتك، رايت الله بيضا يمه، هيك طلع. يا معودة، انا كيفش محمودي دي يهديني، هي هدوه هدوه، بس الي يهديني. هاي فاتن تنتظر تنتظر، اكيد هسه صايره نار، انا لازم اروح اشوفها. روح عيني روح. يا معود، خليه يروح، خليه يروح. هسه لك 5 سنين من مخطوبه وكل شيء ما وعدك بوعد وتشقيقي يا كمون، خلينا لا وعد ولا كمون. يا عمي الله يخليك، تعال اشتغل بعرمونة. واحد اللي 9000 دينار، 8000 جنيه واحد. يوم دار ماكو، يوم قلت لك قاضي معزل، يوم بابا صدق بدونا تتزوج، وانا لا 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 والله فرحة فرحة. ابو خير. حصل يومي 9000. ايه. بالعافية. اهم حسدتني يابا تسكت. الله يتمم بالخير. ابو سعد، على زحمه شويه تليفون. كل تليفونات العالم قدامك، تفضل يا عريس، تفضل خابر. بس بشرفك حمودي، ثاني مره لا تفر ولا تخلي الانضباطيه يلحقوك من مكان لمكان. ابو السوم، ما تقول لي على شنو لاحقني بلبس الخاكي وعليمه؟ شو الجماعه كلها حفلات وكاوليه ودق صبعتين للصبح. يابا وداعة جهال حسون القهوشي، ما حكيت الا الصدق، احنا اللي واقفين بوجه المدفع. خابر اخوي. اشكرك. الو. الو. الو تسوان. حمودي حبيبي. انا طلعت من الحبس. طلعوك من السجن؟ شنو؟ كوش شنو؟ ومسوي لك حفلة بالمحلة؟ وهم كوش كلها مسافة السكة واني يمك. هاي من خبر؟ ولد صديق. ولد صديق اسمه تسواهن؟ لا عاد اذا بنية شو تسميها؟ فدوى اروح لك ام ساهي السحارة، هاي حمودي وطلع من السجن، بس بقى احكي وياه على الزواج. هذا منو شال هالتليفون؟ هذا حمودي عمه. وشنو هذا عيني موضوع الزواج اللي تحكين بيه وياه؟ بعدين تعالي اقول لك، حمودي خابرني الي ويشكرني لان انا طلعته من الحبس، لو خابرك الك. شنو؟ ليش هو انت طلعتيه من الحبس؟ لعد منو عيني؟ غير ام ساهي سحارة؟ ليش انت ايش قد غبره؟ يا ام ساهي السحارة هذه، هذا مصقع اللي طلعه، مصقع افندي. انا اشكرك ابو السوم، اشكرك على المخابرة. تعرف تليفوننا عطلان 24 ساعة لان ام الدلالة تخابر هواي. اشكرك ابو السوم. ولا يهمك يا معود، تعتبر البيت بيتك وابو السوم خويك وتسواهن ضلعك. ومن رزاق ضلعك حبيبي. لا الزم حدودك ولا تتجاوز، بالك واياك، خاف يصير حكي نسوان منا منا. انت تنقل حكي التسوان وتسوان تنقل حكي الراسطية. اياك اياك، ترى اسوي ليلك اسود كالح، فهمت؟ وانا اسمك بيدي للانضباطية. تفضل لله، تفضل. ضحكنا بوجهه، مديده بالخروج. يلا حبايبي فوتوا فوتوا.